عليكم، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. صلوا عليه اغلى الناس. يلا حبيباتي الغاليات، j'aime، partage وكلام زين. واللي زارت قناتي لاول مرة نقولها نوريني باشتراكك ومرحبا بكم كامل. يلا زينة تاوعي، نروحوا نكملوا حكايتنا. كي وصلت ديت قشي وطلعت لفوق لشمبرتي. غير دخلت نعيط المهدي ما ردش عليا. من بعد قال لي مغلق. عرفت باللي سكروا باه ما نعيطش. غاضتني وقعدت غير نبكي ونشهق. سمعتني مرت بابا دخلت عليا قالت لي رازم بنيتي. زدت قويت في البكيه، غلقت الباب وحضنتني وتبوس في راسي وتهدي فيا. قالت لي وش بيك احكي لي. ما على باليش واش نحكي. قالت لي تعاركتي مع مهدي. خزرت لها قلت لها كيف عرفتي؟ قالت لي يا بنتي ذو القوالب فاتوا عليا، احكي لي برك نعاونك، خير ما تبقاو متعاركين من الغدوه وتسمعت لك، احكي لي. عاودت لها واش صرا. قالت لي عيطي توا. قلت لها ما نعيطش. قالت لي عيطي. هزيت عيط. قالت لي سكري دوك. غلقت ثم عاود لي. ضحكت قالت لي ها ما ترديش عليه. قلت لها بصح علاه؟ قالت لي بالله وديري واش نقول لك. كوبيت عليه. من بعد عاود لي قالت لي ردي توا. رديت. قال لي مال جدك واش صرا تغلقي في وجهي؟ درت مرت باباه مست لها قلت لها قولي لي واش نقول له. قالت لي قولي له عييت وتنهدي. قلت له عييت. قال لي واش عياك؟ قلت له خليتني وحدي وبابا راح للخدمة. قال لي راكي تقصري مع من روحتي؟ قلت له رحت مع واحد السيد قال لي نوصلك. كوب عليا. خزرت في مرت بابا قلت له واش ندير؟ قالت لي ما ديري والو دروك يجي ويهبلك. جيت نهدر قالت لي بلعي قولي شكرا عاوندك باه تتصالحوا. عاوجت فمي وشنفت. خرجت تضحك. قالت لي من بعد تقولي تعشيت مرت بابا ساره. بقيت نستنى فيه النوض مرة نطل والو ما جاش. كي سمعت صوت اللوطو هبطت نجري درتو هو ورحت من الباب اللور باه واحد ما يشوفني حتى واحد، حتى تخبط فيه. طلعت راسي درت هو لقيته هشام يخزر فيا حاير. قلت له اسمح لي. قال لي كنتي تجري؟ قلت له والو جيت راجعه. ردني تخبط في صدره ولينا قراب ياسر. حشمت ما عرفتش نبعد عليه ولا نقول له اخطيني. قال لي تهربي مني ايامات هذو ما رانيش حاب يتعاود واش صرا. قال لي راكي اختي اللي ما جابتهاش يما، نحي عليك الافكار هذوك. ارتحيت شوية هكا ونسيت مهدي راه جاي وشاف كلش من بعيد. سمعت غير صوت اللوطو تاع مشات. كملت وغاضتني وليت ندمع. قال لي هشام دوك نحكي معاه ما ديريش في بالك. قلت له تعيش خويا دوك نهدر معاه انا معليش. قال لي طلعي لفوق ريحي روحك مازالك مريضه. تنهت وطلعت نمشي كي الجثة الهامده. حبيتو هو ولا حياتي ما فاتش بزاف، mais قلبي ولا ينبض على جالو. كي نكون حداه نحس سخانه طلعت لي ونحب نقعد حداه في حضن تاعو. نهبل كي نشوف بناتي يخزروا فيه ويتهامسوا، نحب ندخلو في صدري ونخبيه عليهم كامل. بكيت حتى راسي وجعني وبلا ما نحس رقدت في نص الليل. عيط لي قفلت لقيتو مهدي. رديت قال لي روحيني برا اوكوبا. هزيت ورحت بدلت قشي، غسلت وجهي، درت غوش في فمي وكحلت عينيا. من بعد فقت روحي رانا في نص الليل والشيطان ثالثنا. mais قلبي رفرف على جل ما خليتوش يحس بيا. هبطت لعندو ورحت هكا وكانت تشوف فيا وتضحك. هدرت بينها وبين روحها طحتي يا رازان، طحتي كيما طحتي يماك. هبطت وفتح يديه جريت لعندو حضنتو نبكي ويدي فيا. بنوتي صغرونتي يا قلبي مالك؟ قلت له توحشتك. قال لي الصباح كنت معاك بصح شنفت عليا وسكرت في وجهي. قال لي وانتي علاه تحضني فيه ولاه جاية حلوة بزاف اللي يشوفك يهبل عليك. قلت له اواه لا ما حضنتوش. قول لي والله مهدي. قال لي يا قلب مهدي وروحو هيا طلعي. قلت له في نص الليل. قال لي هيا برك عندي ما نوري لك. طلعت معاه في اللوطو تاعو وطلع هو قعد طول الطريق ندلع عليه حتى دخلت في حضنه وهو يضحك ويلعب بشعري وانا نضحك وفرحانه. قال لي يا بنتي وقتها تكوني في داري ما رانيش صابر عليك. قلت له ما بقاش قد اللي فات. حليت عينيا والدمعه طاحت مني مسحتها بالخف. قلت لي مازالك ما قدرتيش تنسايه؟ قلت لها اواه لا. ما نسيتوش وما راحش ننساه حتى ندمرو، ما راحش نخليه يتهنى في حياته مع بنت الكلب. قالت لي على بالك مع من راكي تلعبي؟ قلت لها على بالي، راجل لعب عليا ودمرني ودا مني اغلى حاجة في حياتي، راجل حبيته اكثر من روحي، واش دار؟ فضحني قدام اللي يسوى واللي ما يسواش، باه ينتقم من شكون؟ مني. واش ذنبي انا؟ دمرت اخته ولا انا اللي لعبت على بوه وديت حقه؟ ذنبي الوحيد بنته ولازمني نسلكها غالية. تنهدت وقالت لي غدوه 22. قلت لها على بالي، على بالي غدوه تتبدل العقلية. قالت لي راني رايحة رازان، ما تنسايش راني معاك للاخر، راح تتكلف في حياتك ما يهمنيش، المهم نوقف معاك وما نخليكش وحدك. خرجت وغلقت الباب بالمفتاح، كون يعرف تدخل لي يهبل علينا في زوج، واليوم يومنا. هكا ما طولش وجا فتح الباب ودخل، نحى ال veste تاعو ودخل دوش يدوش، ما طولش وخرج غير بالسربيته والشورت. قال لي باغي حقي يا رزان، ما هدرت والو، خليته يقرب مني، ما كنت نحس بوالو، غير وجع في قلبي يزيد وحقدي يكبر. كي كمل هزني معاه، نحب نخرج برا، قال لبسي حجابك والستار، نلبس قشي ونستناك. لبست حجابي الشرعي الازرق واسدال فوقه ستار، ولقيت الباب مفتوحة، هبط لتحت فاتح لي اخوه لابس قندوره ولحيه. كي شافني هبط راسو، قال صوت خفيف السلام عليكم. قلت له عليكم السلام. وفت رحت لعجوزتي وقلت لها راني خارجه، كان نجيب لك حاجة معايا. قالت لي ربي معاك بنتي ما نحتاج والو. سلمت عليها وخرجت برا، لقيتو يستنى فيا. قلت له وقتها تبطل تسكر الباب عليا؟ قال لي وقت اللي ما عاش تزيدي الهضرة معايا. ضحكت وقلت له قال لي واش؟ قلت له والو. زدت زيانيت. قال لي لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، تشعلي فيا في الطاكسي وتحوسي على بلاك. وليت ندلع عليه وهو يستغفر ويعاود. وصلنا لواحد البلاصة في الغابة قاره فيها بحيرة، وكانت بلاصة شابه بزاف، ما كنتش متخيله نشوفهم هنا. خلاو الدنيا بيا الدور ورجعت بيا اللور. هنا ذكريات. وصلنا البلاصة ما عرفتش وين، الحالة الظلمة هبطني فيها، شد في يدي ونمشو. قال لي ديري بالك الطريق واعرة. وليت نخزر في الارض لا نخطي على حاجة. حتى وصلنا قال لي واش رايك؟ حليت فمي من ال choc. كان داير ضو فيها وبحيره كبيرة وغابه خضراء وفيها ورد نايض، الجنة سبحان الله مبدع في خلقه، ربي يرزقنا الجنة من حيث لا نحتسب. قال لي عجباتك؟ قلت له تهبل. قال لي من اليوم هذه بلاصتنا، نتعاركوا ولا نزحفوا من بعض، نجو لهنا نتصالحوا. حضنتو وجبدني ريحنا في الكراسة بلا ما نحسو، قربنا من بعض والكاميرا تصور وتفيلمي. حسبي الله ونعم الوكيل في اللي دمرني. غلطت غلطة عمري وما نكثرش واش درت، وبقيت لحد الساعة نتوجع كل عمري، شريفة وحكمة سابعي ومستورة، حتى وليت مكشوفة. وصلني مهدي للدار وقلبي واجعني، ما فهمش عليا واش بيني، عيا يسقسي. قلت له الحمد لله ما بيا والو. كي وصلنا هبطت بلا ما نهدر معاه، كانت الساعة جوايه الزوج. بتليفوني وعيطت لمرت بابا، جاتني فتحت الباب، ما حسوش بيك وتسقسي ادخلي ما نهدرش هنا. قلت لي وين كنتي؟ قلت لها مرت بابا ماشي وقتها. قلت لي رقبتك راهي زرقاء، ادري وين كنتي ولا نوض بوك. قلت لها يا ساره كنت مع مهدي تاني لواحد البلاصة ورجعنا. قلت لي يوم بعد وشنو اللي من بعد؟ طلعي الفوق نروح ونرجع بلاصتي بلا ما يحس، والصباح نتفاهموا. راحت ترقد وانا طلعت الفوق لشمبرتي نرقد، غير دخلت طحت KO تعبانة للاخر. نوض جوية 9 دخلت ندوش ونتفكر واش صرا البارح، حكمتني الغصة تاع البكا، وليت ندوش ونحك في صحتي حتى جرحتها. خرجت نهدي في نفسيتي وما بقاش وتعرسوا ويولي رجلك تهدني والو، قلبي يوجع فيا والندامه تقتل فيا. حتى دخلت مرت بابا قالت لي راكده لحد الساعة الخامجه، اليوم ال fiançailles تاعك، روحي بدلي قشك، قال لك باباك نروحوا للحفافه مع وائل، مالكي تبكي؟ قلت لها غلطت. قالت لي واش درتي يا هادري، واش غلطتي؟ قلت لها البارح. قالت لي واش صرا البارح؟ بديت نحكي لها واش صرا البارح حتى وصلت وين خليته يدير واش يحب. ضربتني كف وزادت الاخر ودفلت عليا وهاجت ولا تضرب وتزيد وانا نبكي، ما خليتها تعمل فيا اللي تحب، نستاهل. وليت نهدر تحت دموعي، شوفي ساره ولا لحمي خامج. وهي تبكي وتحرك فيا في راسها. هي الدنيا، كون يما حيه ما تسمحليش لا الدنيا لا اخره. قالت لي علاه ما صبرتوش يا بنتي علاه؟ وليت نشهق. هو قلت لي ما تخلي حتى عبد يعرف، سمحتي دوك نسقسيك. وشهقت، قلت لها سقسي. قالت لي ساح الدم. قلت لها الدم واش من دم؟ قالت لي دم عذريتك. هبطت راسي نتفكر، قلت لها ما على باليش. قالت لي كيفاه ما على بالكش؟ كيفاه؟ قلت لها ما شفت حتى دم. كي قلت لها هكا ولات تشهق وتبكي. قالت لي امشي غسلي وجهك، ما راحش نروح للحفافه، شوفي رقبتك، شوفي les traces، واش راح تقولي للحفافه؟ خطيبي ما صبرش ودنا ليا قبل العرس، علاه علاه يا رزان، علاه خليتيه يقرب منك علاه؟ سكت ورحت جيت ال coiffeuse، خرجت ماكياجي وبدات دير لي هي، وزادت جبدت حداد الشعر ودرت لها لشعري ومشطاتو وحدها، وخرجت لي la robe وعاونتني نلبس. قالت لي خليها بيناتنا والعرس نقربوه اكثر ياك، قول له كلش عليهم هما. بعد سمانتين وانا نهضر مع بوك، خزرت فيها قالت لي بلعي ما تهضريش، كون خممتي قبل ما تخليه يعمل واش يحب فيك. خرجت وراحت تعاون تغير قشها وخلاتني كي الدايخه ومتلاوحه في الارض. كي جا وقت نسات لمو la famille والجيران، هبطتني هي وبقات حدايا باه ما نقول والو. ام مهدي لبستني الخاتم وشربتني الحليب، والنساء تزغرت والشطيح والرديح، وفي جهة الرجال قاعدين يتفاهموا على الشرط تاعي. ومادام العائلات في زوج لاباس بيهم تفاهموا على 35 مليون كشرط بلا ذهب، ومع الفاليزه توصل ل 40 مليون. تفاهموا نحط الشرط في يدي والفاليزه غدوه يجيبوها كي تفاهموا بشروطنا. الزغاريت وضربوا البارود برا حدا الدار. راحوا النساء وبداو يحطوا الشخشوخه. انا حطوا لي مع ام مهدي وجداتو، ما قدرتش ناكل، كليت شوية برك، وبقيت نتفرج فيهم يضحكوا ياكلوا وفرحانين. حتى قالوا لي حوسي يشوفك. شفت في مرت بابا، قالت لي روحي وزني روحك معاه. نط رحت له، كان قاعد في الجنان mais ما كانش على طبيعته. قال لي واش كي جاك الخاتم؟ ما هدرتش، بقيت ساكته. جبت يدي وزير عليها، توجعت حتى وليت ندمع. قلت له يدي يا مهدي. قال لي يدك توجع فيك. اللي صرا البارح لمن حكيتي؟ قلت له ما حكيت حتى لواحد وطلقني. قال لي نطلقك؟ non non non، هاني شوف الخاتم، تعرفي حبي. قلت له واش خليني، وهدر بعيد. قال لي ياك البارح كنا قراب، ذاك ما عاش يعجبك. سكت ونشهق ولا يقول لي ما تبكيش، وانا نحبك ونبغي لك غير الخير، وتعرفي اهلك طامعين شرط 40 مليون وين بيها، علاش واش دايانا؟ قلت له بالضحك لالا تنسى، ولا يصفق ويضحك وطلق يدي. قال لي كلبه الهواء اللي جاي يديها. خليته ودخلت مشوكيه. هدرت تلفت لي، ما رجعتش للصالون، طلعت لفوق البيتي وغلقت الباب وما خرجتش. بقيت نبكي كي شغل jamais بكيت، واحد ما سمعني. صوت الغناء قاوي، جبت شعري ونعض على لساني بجهد، جرحت ولا غير الدم يهبط مني، وعضيت شفتي وظفرتيا خرطت بيهم وجهي. ما حسوش بغيابي الا مرت بابا ولا تخبط على الباب وتقول لي يا رزان راكي هنا يا رزان. والو، قاعدة غير نعيط ونخرط في وجهي. فتحت الباب شافت حالتي من ال choc، شهقت، قربت مني ولا تتشد فيا باه ما نخبش ونجرح روحي. والو، الدمومات غرقوا وجهي وفمي ولات تعيط وصابره. اللي بابا اجري يا هشام ووائل ووليد ما سمعوهاش. طلقتني راحت جهة الطاقة تعيط. صابر الحق سمعها، طالع يجري ولحقوه الرجال لقوني في هذيك الحالة. ولا كبس عليا قال هشام جيب الحبل نربطوها، كنا نخلوها هكا تزيد تكمل. حتى جابوا الحبل وجاو يربطوني. كي شغل جايتني قوة ودزيتهم وما كنتش في وعي، وليت غير نعيط احرقوني احرقوني. ما فهموش وش كاين، غير واحد المرة فهمتها طايره، وكان عندها صوت ما شاء الله في ترتيل القرآن، وتقول لي تقرا لي وتعلي في صوتها، وانا نقول لها بلعي فماك بلعيه بلعيه. جيت نغلق لها فمها شدوني هشام ووائل وبابا وعمي الكبير كامل وخلوها تكمل. قلت لها بلعيه راني نتحرق راني نتحرق بلعيه. وتغاشيت بين يديهم، وهذا كامل قدام la famille مهدي. ومهدي يشوف وما تحركت فيه شعره. مبارت بابا ما قدرتش تشوفني هكا، بقات تبكي عليا والاخرين مشوكيين. حطوني فوق السرير وغطاوني وخرجوهم. هضرت هذيك المرأة معاهم على حساب واش حكالت مرت بابا، قالت لهم مسحورة ولا حسد والله أعلم، واللي سحرها سحر أسود حاقد عليها ومتمنيها تموت، ولا جاتها صدمة ولا تأنب في روحها. سمعتهم مرت عمي الصغير كانت معانا، قالت لهم même بنتي عندها مدة مسحورة، و même معها خطيبها تسيباراو على جال السحور وما يقدرش يكمل معاها، وشعرها طاح وضعافت وشيانت ولات ما تشفاش، حتى صارت تغطي وجهها بالستار وتقول لي ماما وليت بشعة وليت نخوف. ما قدرتش تكمل ولات تبكي. قلت لهم لمت رازان مسكينة même هي ولات تبكي. قلت لها هذيك المرأة داوموا الرقية، قلت لها ما خلينا طبيب ولا راقي، والراقي اللي نروحوا له يقولنا شيء أقوى مني، تبقى مداومة على الأذكار والصلاة والقرآن. بنتي واش ذنبها؟ عمرها ما غلطت في حد وعملوا فيها هكا، حابين يحرموني منها دوك تلحق رازان. قلت لها مرت بابا ما تقوليش هكا، تأمني بالقضاء والقدر وإن شاء الله لا يترك عبد، ادعي وإن شاء الله هو الشافي، وحسبي الله ونعم الوكيل في كل ساحر. ولا تتصبر فيا الرجال مشوكين كيفاه وقتاه. كيف وقت لقيتهم متلمين فوق راسي قلت لهم واش صرا وراني وال fiançailles كمل صاي. كيفاه رقدت وخليت ضيوف؟ قال لي وائل يما تحكي لك. قعدت مرت بابا وحكات لي، تقهرت كي حكات لي، هي تهدر وانا نشهق. هزيت مراية وشفت وجهي عيط عيطه مخلوعه من وجهي، كيفاه ولا نبكي. حضني وائل يهدي فيا ومسكين حتى بكيتو معايا. قال لي بابا غدوه نشوف راقي ونوخر عرسك. قلت له لا لا خليه بعد سمانتين. قال لي متاكدة شوفي حالتك. قلت له سمانتين يبرا ونولي لاباس، والراقي نروحوا له مع مهدي وبالك مش حكاية راقي. وخزرت في مرت بابا، قال لي كيما تحبي. خرج وغمز الوائل وراح معاه وانا بقيت معاها. قلت لها شفتي؟ قالت لي واش قلت لك؟ احكي لي واش صرا. قلت له ديت لالات النساء كنت نقصر. قال لي ديت كلبه. شهقت وضربت وجهها. قلت لي ماشي قلت لك هذا هو الراجل يبقى وراك حتى واش يحب، mais مش كي حلال كي الحرام، يشوفك ما تزوايش حتى ولو كنتي بنت فاميليا وفي الحلال راكي مرتو وحلالو ومن حقه. هذا هو كنت متوقعه يقولها من طلع رخيص الله لا تربحو. قلت لمرت بابا ما راحش يفيد دعاويه، حطيت موس في رقبتي هو جلادي، دوك يذلك يا بنتي، اخطيك من هذا العرس تلقاي غيره. واللي صرا راني مت ما وليتش بنت فاميليا، وتخيلي نهز الكرش وين نحط وجهي. ولا تبكي. قالت لي معليش نشوفوا حل نطيحوا ال bébé وما تخليش يعمل فيك هكا، نحسك بنتي من رحيمي وما نقدرش نشوفك تتوجعي. حضنتها وقلبي مزير، حسيت ما زالت الدنيا مخبيت لي الوجايع. من غدوة نط على فجيعة. فقت الصباح اصلا ما رقدتش، حركت روحي بالسيف وشفت وجهي في المراية وليت ما نتشافش كامل. ورحت للدوش دوشت وبدلت قشي وهبطت لتحت. سمحت بابا يصوني، احنا هنا عندنا الجرس. رحت فتحت الباب ما لقيت حد، حتى قلبت نشوف بالك حطوا حاجة وراحوا، لقيت صور تحت الباب. هزيتهم، كانوا انا ومهدي ملي كنا صغار ونلعبوا مع بعض، وقعد حداه واش جابهم حد الباب. قلبتهم نشوف فيهم، الاخرى خلت قلبي يتزير. كانت انا ومحضنه وهو مدخل راسو في رقبتي الليلة ورا البارح. قطعتها ودخلت الفوطوات معايا وبقيت نخمم شكون بعثهم لي، وبالك مهدي باغي يفكرني. شفت بنت عمي الصغيرة قلت لها وين جدي باغي نشوفو، قالت لي راه في ال chambre تاعو يصلي. هي راحت تلعب وانا حرت، قلت يصلي في هذا الوقت. ورحت لعندو قلت له بويا راك هنا؟ بويا والو. دخلت لقيته واقف يصلي ويقرا بالصوت. وقفت نتفرج حتى كمل وسلم. قلت له واش راك تصلي؟ قال لي الضحى. قلت له معليش، وقعدت في فراشو. قلت له با. قال مالك تبان مريض؟ قال لي والو ارواحي. مالكي بعيدة. قربت منه شديت يدو ووجهه الصفر وعينيه مذبالين، ما فهمتش مالو. قلت له واش رايك نروحوا للطبيب؟ قال لي ما كان له، ما بقاش ونرتاح. قلت له معليش با، حابة نسقسيك. قال لي ماشي وقتها يا رزان بنتي، اليوم حابة انا نهدر. قلت له هدر، شكون شدك؟ ضحك من فوق قلبه، قال لي يا الورده تاعي سمحي لي وليتي مذباله، غلطت غلطه. قلت له واش درت ابا؟ قال لي يماك ليديا ولا يسعل. قلت له ما كان لا تحكي لي، ريح روحك برك. قال لي لا لا ما راحش نقدر نزيد نحكي، وجع قلبي عليه. قلت له معليش جدي ريح روحك ونرجع. قال لي ما راحش تلقايني. ما فهمتش هدرته وبقيت ساكته وشده روحي، ما نحبش نسمع سيره ماما في فامهم، هما خلوها في قبرها. قال لي على بالي مش حابة تسمعي، mais لازم تعرفي. صاي من الصغر صاحبي، من الصغر حشيري، وبابا كان ديما يقارني به، شوف صاحبك شوف صاحبك، على ما راكش كيفو، على ما راكش راجل، جايني كي العرة الرجال. دمرت وليت نسكر ونخلط في النساء، ومن بين هذا النساء كنت سكران رازان، ما كنتش في وعيي. غلطت مع اخت صاحبي واللي هي جداتك راضية، تعاركنا انا وياه وضرب اختو طيشها برا. هاكا فاتو ايامات سمحت بها هزت الكرش وبرا والشتا والجو بارد. قلت لبابا نعرس بها، رفض في الاول، قال لك بنات الحرام ما يدخلوش لداري. تعاركت انا وياه حتى قبل وعرست بها، بقى شدها لي حقد في قلبه وقال لك لعبت باختي والايام تدور ونلعب لك بالعزيز عليك. فاتوا السنين ويا الدنيا، هشام ولد عمك وبغى طفله، بالصدفة طلعت حفيده صاحبي اللي قلت لك عليه. وكي حكيت مع هشام وقلت له بعد عليها، هو بعد mais هي ما قبلتش وهبلت عليه وحاولت تنتحر وماتت وهي مشنوقة. حسب صاحبي درتها له بالعاني باه نردها له، وكملت بوك دخل مع اب مهدي في شراكة تاع خدمة، وكاينه واحد الصفقة جاتهم وبوك بغى يديها وحده، ما نعرف واش صرا وداها وربح قيمتها 150 مليون. واما اب مهدي خسر كلش عنده على جال صفقة، وكي راح البوك يعاونو ما قبلش وقال له طامع فيا وبزاف صوالح، وتعرفي العباد يهزوا كلمة على علكة في لسانهم. خلى اهل مهدي بدلوا الولاية وراحوا لخلافها. سمحت باللي مرض بوه ومو تعبت ولا تخدم في الديار بالسيف، ما لقاو استصلاح ارض تاع فلاحة وبداو فيها خدمتهم وكبروها. مهدي وجدو ولات عندهم اراضي وفتحوا مصنع وتفرعوا ورجعوا للولاية. وقبل ما يهدر هذا الحوايج ياك جانا خطره على اساس باه يزور اختو، جاني للمكتب وطلب يدك المهدي ومديت له. قال لي كون ما نقبلش يقولوا لمرتي باللي واش كنت في الماضي تاعي وواش درت في بنات، وكاينه حاجة درتها هو يعرفها. قعد يهدد فيا بها، ما قدرتش نهدر، تبكمت وسكت. جدي رجع يسعل قال لي سمحي لي يا رزان. قلت له هذه الهضرة ما تهمنيش يوما، واش دخلها في حكاية؟ علاه درتو فيا هكا وانا علاه باغيني لوليدو؟ قال لي ليديا يديا ولا يرد في النفس بالسيف، ما فهمت والو. قلت له با مالك با؟ تلفت له الهضرة وانا وليت مرعوبه ونبكي. قلت له قل لي حاجة با وما تبقاش ساكت، راك تخوف فيا. قعد يتنفس بالسيف كانه الروح تخرج. دوك كان لاباس به. قال لي قولي الراضيه تسمح لي دنيا واخره، ويهز في صبعو تاع الشهادة. ما قدرتش فهمت، ما فهمتش واش بيه، وليت نبكي وشدتها له وطلحته له يدو ونشهد له. ما قدرش، والشهادة ما قدرش ينطقها، ما عرفتش واش ندير. وقلت له شهد شهد، وهو يعاود ورايا mais بالسيف. بقى يشهد بالسيف ويترجف ولات ويدو تترخف وعينيه بياضو وزراق وشفافو زراقو. جاني كي ال choc، مات قدام عينيا. دخل هشام سمع صوتي نبكي، حسبالو صرات حالتي كي تاع البارح. دخل ولقى راقد وطالق يديه. قال لي با مالو راقد؟ هضري رزان. قويت في البكيه تاعي ولا يقول لي ما تقوليليش مات، ما تقوليليش هو مازالو حي، هو مازالو حي مسكين. ما قدرش يصدق قدامي، طاح على ركابيه ويبكي كطفل صغير. ما قدرتش نصبره ولا نقرب منه. با كان عزيز علينا. سمعوني نسا عمومي، الصاله ما كانتش بعيدة، جاو ما قدروش يدخلوا، قعدوا حدا الباب، فهموا شاكاين، شافوه يابس وطالق يديه وباين باللي ميت. اللي تغاشات واللي خرجت ما قدرتش تشوف واللي تعيط لراجلها، غير مرت بابا دخلت وسكرت له عينيه وحضنتني وتصبر فيا. جاو عمومي شافوا بوهم ميت ولاو كامل الله اكبر الله اكبر. ولد عمي عيط l'ambulance، وبابا دخل قعد حذاه بوه، شد يد تاعو يبوس فيها. ماني ما كانتش في الدار، وعلى بالي كي تسمع ما راحش تحمل هكا اخبر. انا لله وانا اليه راجعون. وليت نسمع فيها غير هكا. كي دخلوا الفامله داوه على تاع الاسعاف، كانت حابة نلحقهم ما خلاونيش، راحوا هما وبقينا حنا نسا مع زوج عمومي برك تكفلوا بالجنازه. وامام في صلاة الظهر ذكر الدفن فلان بعد صلاة العصر. اللي ما سمحش سمع. الجيران داخلين يعزوا ويخرجوا، عماتي يبكوا، وعمومي مع الرجال قاعدين، غير بابا ما عرفتش وين راح. نوت دايخه والبيجامه تاع الصباح لحد العصر ما نحيتهاش. حوست عليه لقيته في ال chambre قاعد على السرير تاعو. دخلت لعنده صح قلت عليه على جال حكايتي يما، يبقى الاب تاعي، حن قلبي عليه وما قدرتش نشوفه هكا. ورحت نجري ليه، ترميت في حضنه، كبس عليا وليت نصبر فيه. قلت له هذا قضاء وقدر الله، ما تضعفش يا بابا، ادعي لبا بالرحمة والمغفرة، اقل حاجة نقدروا نديروها على جالو. قال لي واه ربي يرحمه ويغفر له ويوسع عليه. بقينا مده هكا، من بعد بعدت عليه نخزر فيه، قال لي يعني مليح، روحي بالك يحوسوا عليك العباد. قلت له ما رانيش رايحة بلا بيك. سكت تخزر فيا مده وتنهد وناض، ولحقته وغلقت الباب وراه ورحت جهة النساء هو لعند الرجال. جويهة 5 كان مازلني متفكره دفنوه ورجعوا لل6. فرقنا الحليب والتمر على العباد وريحنا، كل واحد لاهي في هم تاعو، اللي تبكي وما حبستش، اللي ما قدرتش تصدق باللي مات. وحنا هكا دخلت مرت عمي مع بنتها مريم، كانت أسوأ من حالتي، même هي فيها شغل قطة، خربقت وجهها وشعرها تقصف وشيانت، ولات عود لابسه حجاب فضفاض تلف فيه والدور، وعينيها ذابلين وباين عليها التعب. سلموا على العباد، امها ريحت حدا النساء ومريم حدايا. قعدت ساكته ساكته، اي حتى هدر معايا. قلت لها شكون؟ قالت لي اللي راه معذبني كل ليلة. ترعبت وقلبي دار عليا. قلت لها واش قال لك؟ قالت لي قال لي راح نخليك ترقدي اليوم من ندي الروح واحد تحبيه. سكت. قلت لها با؟ قالت لي واه با. قال لي خيري شكون، باباك ولا جدك؟ قلت له با. كبست وصوتي هرب مني. زادت قالت لي من بعد كي دار واش قال لي؟ جاني وقال لي صاي فريتها ويضحك ويضحك. جيت نايضه محداها، رجعت قعدتني. قالت لي وين رايحة؟ ما كملتش هدرتي. قلت لها هدري. قالت لي انتي التالية ما راحش يخليك هانيه حتى يهبلك. هو قال لي، قلت لها راكي تخرفي، ما قدرتش نصدق هدرتها. قالت لي مامي ما مصدقتنيش حتى سمعت باللي مات. بلحت ريقي. قلت لها مريم يعيش اختي راكي تخوفي فيا، بطلي ما نحملش. قالت لي لا ما رانيش والله صدقيني، نوضي نروحوا لل chambre تاعك. نط ولحقتني ونظرت يماها علينا. طلعنا الفوق، غلقت الباب. قلت لها افتحيها. قالت لي شوفي، وبدات تتنحي في حجابها وقندورتها، بقات غير بالملابس الداخلية. شفت les traces والزروقيه في صحتها، وكاين لي بلون البنفسجي. قالت لي يخنق فيا كل ليلة، يضرب ويأذيني ويخليني نضرب روحي ونجرح فخذي. وطلعت قدامي فيه شلافط بالموس. شهقت وطحت على رجلي نبكي. قلت لي هو اقوى مني وما راحش يتهنى حتى يقتلني، وتعرفي كي نرقد يولي يلحق فيا ولا يدير لي ال cauchemar، والعباد يطرف فيهم ويذبح فيهم من الوريد للوريد. ولا تبكي، وليت نخاف نرقد ولا نقعد وحدي، mais هو يتحكم فيا. نروح نسكر الباب على روحي حتى يجي خويا يقلعها ويلقاني بلا قش وشد الموس ونجرح ونسلخ في روحي. قلت لها ما هوش اقوى منك، قوي ايمانك بربي. وتوكلي على الله تتشافي باذن الله. حضنتها ونبكي، اختي وصاحبتي راهي تتعذب في الدنيا، ولات تبكي مسكينه، غير اللي حفس على الجمرة يحس بيها، ما راحش واحد يصدق من اللي شاف عاش يصدق كل حرف تحكي فيه. ما رانيش عارفه كيفاه نعاونك ونخفف عليك، mais هو يتلذذ من خوفك، قوي روحك وما تخليش يسيطر عليك. قالت لي ما نقدرش، حاجة فاقت طاقتي. قلت لها شوفي البسي قشك وحجابك، نقعدوا تحت بلا ما تحسي يماك، وانا خارجه نجيب لك حاجة تشربيها ونرجع. خرجت ويا ريتني ما خليتها ولا يوسوس لها احرقي وجهك احرقيه. مسكينه هزت بريكه وشعلتها، زهر يماها وجعها قلبها، وصاها راجلها ما تخليهاش وحدها. طلعت الفوق ولحقتها وطيشت البريكه. كي جيت انا لقيتها شادتها مريم وتعيط وتقول لها يا يما خليني نحرق وجهي، خليني ولا راح يعذبني ويهبلني، ما راحش يخليني هانيه. دفقت الكاس الماء اللي كان في يدي في وجهها، خزرت فيا وفي امها، تعبت وهبطت الارض تبكي، يا ربي دي روحي اتعي وهنيني من هذا العذاب. قلت لها امها بلعي فمك، ادعي تبراي وترجعي وردة اتعي يا بنتي وما تحرقيش كبده اتعي عليك. ولينا في ثلاثة نبكو، الله يحرق اللي عمل فيك هكا. قلت لها واش قالكم الراقي؟ سمحت البارح ديتيها في الليل. قالت لي كنا راهم جدو السحر، كيما نلقاوش وين حطوه بنتنا راح تروح من بين يدينا. وليت نبكي وما قدرتش. قلت لها كيف صرات؟ خليتها كل وردة. قالت لي مرة جاتنا مرأة حجوزت بها البخور والشماشم، دخلتها داري وخليتها مع مريم، ولات تهدر في هدرة ماشي مفهومة هكا. حكت لي مريم، وكي رجعت انا وفي يدي دراهم لقيتها حابة تقرب من مريم بنتي خايفة منها. قلت لها بعدي عليها بلا ما نفيق. شدت شعر بنتي تجبد فيه وتقولها الكتاب الكتاب، جبدتها ونعيط للجيران. الحمد لله جارنا سمع عياطي ودخل سلكنا منها وعيط للبوليس اداوها. من بعد الايام فاتوا والحكاية ما نسيناهاش، خاصة كي قالت الكتاب. حكمت بنتي وزيرتها وقلت لها واش مكتاب؟ قالت لي بلي رزان لقات مذكرة امها اول صفحة مكتوب كتاب ليديا ملطخ بالدم. ها ولا تندب واش دخلك في حكاية هذيك. المرأة ضربتها وقالت لها ما تجبديش الحكاية مع رزان بلا ما يديروا لك مشاكل، ونسي باللي شفتيه. و même انا نسيت هكا، وبنتي تبدلت من ديك الساعة، وكل مرة تجيني يا يما راه يخوف فيا، يا يما يجيني في المنام ويقول لي نذبحك، ونقولها شكون؟ تتبكم ولا تغلق الباب على روحها حتى يقلق خوها منها ويكسر الباب، ولا تبكي وساهيه وما تهدرش بزاف، ولات الماكلة تعيفها وتتقيح حشاكم. درتها مريضة، ديتها من طبيب لطبيب والو، اللي يقول لي راها لاباس بيها ما بيها والو، غير طبيبه قالت لي ديها للراقي ما نقدرش نعاونك. هدرت مع باباها وديناها الراقي، كي كان يرقي بقات ساكته تخزر فيه برك. من بعد ضحكت له وقالت له بصوت راجل. سكتت مرت عمي ولات تبكي وخزرت في بنتها اللي تخسر برك. قالت لي شوفي راها سهات راه جاها، ولات تقراها في المعوذتين وقلبها مقطع على بنتها. عاونتها تهبط مريم مانيش قادرة تخزر في وجهها. قلت لها مرت عمي ما تكونش سحارة اللي دخلت لدارك. تنهدت وقالت لي ايه. ومن الكبار كي سقسيت عليها حكاولي وين ساكنة وموالفه تخدع العباد وتسحرهم. قلت لها كيف ما عرفتيش باللي سحاره؟ قالت لي والساحر يقول لك انا سحار، يعرف كيفاه يخدم خدمته وكيفاه يخرج، même الجيران وما عرفوهاش. mais هو تأذى منها وراه بدل دارو من الحومه، وقالوا لي او لاباس، ودوام على الرقية والاذكار والدعاء ورجع كيما كان. mais بنتي ما رجعتش مسكينه، راها تحارب فيه هو يحارب فيها. خطر قلنا الراقي صاي راه خرج، وخلوا ايمانكم بربي كبير سبحانه. mais غير دخلنا للدار وتعيط ودزت خوها كأنها راجل مش أنثى، وما قدرناش عليها غير بوها ولا يقرا لها وقرب منها بلا ما يخاف بهدات. ومن هذيك الساعة وهي هكا الدار فيها المنكر. وصلنا للصالة حطيناها لمريم، وخزرت واحدة المرأة وقالت لها غدوة تهزي الكرش. المرأة ما عرفتش واش تهدر، ومرت عمي قالت لها ما ديريش عليها بنتي مريضة. قلت لها مريم ما رانيش مريضة، نحكي صح، علاه ما صدقتونيش؟ علاه ولات تضرب في راسها وتقول صدقوني صدقوني، اللي ما كانش يبكي ولا يبكي. ناضت قالت لهم ما تشفقوش عليا، نستاهل نستاهل. هبلت، هذا واش حب الجن والعياذ بالله. عيطت مرت عمي راجلها يدي بنتو وقالت نسا يلبسوا خماراتهم راه داخل. لبسوا وقالت له ادخل. جا هو خو مريم هزوها وراحوا. ما قدرتش، رجعت لشمبرتي وغلقت الباب نبكي. بسبابي خرجت كتاب يما ونهدر عليها يا ماما، علاه اللي نحبهم يروحوا واحد ورا خوه، علاه واش ذنبي، في واش غلط. وليت نفتح في الكتاب نفوت بعيني حتى وصلت وين قالت مرت عمك فلان شفتها خطرة شادة خنز. ما كملتش الكتبة mais فهمت واش قصدها. مرت عمي سحارة، ما كانش حاجة خلاف. قاعدة نقلب في صفاحي، هدرت في كلش إلا حكاية مرت عمي ما كملتهاش. رجعت لنفس الصفحة حتى لقيت الصفحة اللي بعدها مقطعة، خاطر الكرافيز طاير في هذيك البلاصة. تنهد، كاين عبد وصل للكتاب وشاف وقراه وعلى باله بكلش، وموش بعيد مرت عمي هي قطعتها. حاسة روحي في غابة والبقاء للأقوى. ورحت خبيته مليح باه واحد ما يشوفه، وهبطت لتحت شفت أهل مهدي جاو يعزو. ضحكت بعد ما حكالي جدي، هو ما غلطش في حقهم، هما حاقدين عليا وعلى يما. جدي ما كملش وصل الحكاية يما والروح تاعو راحت لمولاها. كي تفكرتو تزير عليا قلبي وحكمتني غصة عبكة. ربي يرحمك يا الغالي. خرجت برا في الجنان وساهية ونخمم في واش صرا، ما رانيش عارفة كيفاه نتصرف. حالتي راهي تسوء وراهي جهنم برجليا. خرج لي كان واقف ورايا، سمحت وقال عظم الله أجركم، ربي يرحمه. جيت داخله شدني مدراعي ورجعني، قال لي كي نعود نهدر تسمعيني فهمتي؟ يديا توجع فيك والنار اللي تحرك فيا ما كيش حاسه بيها. قلت له واش تحوس؟ قال لي العرس على شهر. قلت له تقصر بيا، با ما عندوش من اللي مات وانت نروح نعرس ونفرح، هبلت. قال لي بلعي فمك، سمحتيها ما تعليش صوتك عليا، انا راني هدرت. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ما تقلقينيش، ما رانيش رخيص. قلت في قلبي قول والله. قال لي بلا دف، واش تقصد؟ نديرو عقد وحشة ونديك، هذه هي السما، ما نتصدر ما نخرج بلا robe blanche. مهدي تنهد وقرب مني، قال لي روح مهدي وعيونه كي كتب ربي نعاودو نعرسو، مش دوك كنتي تقولي ابا مالك وباس جبيني. كلمة واحدة منه ننسى واش دار فيا وننسى واش قال. رخفت صحتي معه وقلبي ولا يضرب بلا بالك صح يحبني، بالك مرت بابا غلطة ماهوش يلعب بيا. قلت له دوك نحكي مع بابا خليها عليا. وفرح السيد قال لي راني نستنى نهار تكوني في داري. قال لي دخلي دخلي، الجو بدا يبرد والخريف بدا يدخل وانتي مرضى. تبسمت كي مازالو يتفكر باللي نمرض. دخلت دايخة بريحته وقربوا مني وهدرتو اللي خلاتني في السما السابعة. طلعت وقعدت في شمبرتي ونسيت الجنازة وبا وهدرتو وصفيت نيتي بالك نسى مهدي وماهوش يتنوفق من موت اختو. ايامات الجنازة فاتوا وفتحت موضوع مع با، قال لي مادامك قابلة راني قابل. ولينا نجهزو ويعاونوا فيا نشري واش نحتاج. جابوا لي فاليزة تاعي معمرة صوالح وفيها مناقش ومحزمة ذهب اللي تغيظك درتهم ذهب وهما plaqué or، هذاك الرخيص مسبوغ بالذهب الواعرين. جابوا لي كنادر mais كانوا مقطعين كي شغل déchets تاع خياطة، خبيتهم على اهلي وخيطتهم وحدي. وتصديرتي ما خيطش خاطر ما كانش la robe blanche، ما جابوهاش. ام مهدي هدرت مع مرت بابا وقلت لها باللي الشرط هذاك تشري به la robe. قلت معليش، رحت معها وشريناها وشريت واش نحتاج وجهزت كلش فاليزات وخبيتهم. هدرة كانت قليلة بيني وبين مهدي، غير كاش ما نحتاج نعيط له، mais هكا ما يردش ولا يقول لي نجيب لك، من بعد يقول لك سمحي لي نسيت. ونفوتها له دوك نولي مرته في دارو. مرت بابا ما كانتش مرتاحة للعرس، وكانت تقول لي قولي له فضل مكتوب، قلبي مزير عليا يا بنتي افهميني. mais ما سمحت لهاش، احساس الام عمره ما يخيب. كنت فرحانة نجهز ونجري منه ومن واللي نديرها نصورها المهدي ما يردش، ومرات يدير j'aime برك نقول مشغول ولا حاجة. كنت نهبط نقعد مع بابا ونوريله، ايه تقربت بزاف منه، هو يقول لي فرحانة تخلي داركم تولي في دار راجلك. ومرات يتمسخر على stress اللي راني عايشاته. ما نقدرش نحكي لكم اكثر من هك. فات شهر هايل بين عائلتي وناسي. قبل بنهار من العقد والفاتحة تاعي عيطت لي وفاء، هزيت عليها الو السلام عليكم. وعليكم السلام. قالت لي راح تعرسي؟ قلت لها ايه. سكتت ومن بعد قالت لي يا قلت لك نحبه، علاه قلبك كحل وباغي تحرقي لي قلبي عليه؟ قلت لها كون جاي يحبك نخليه لك، مادام يحبني ونحبه واش لازمت الهضرة هذه، ياك هو خطبني ما لصقتش فيه. ضحكت وقالت لي هيه ما لصقتيش، انا اللي بحت روحي ليه. mais نقول لك كيفك كي يماك كلبه وذوك تشوفي بعينك. وليت نعيط عليها ورخصتها وقلت لها كون ماشي غدوه عرسي نشقى على جالك. قالت لي شقاي شقاي بالك تشوفي بعينك خير ما تشوفي غدوه. واش نشوف؟ سكرت في وجهي الو الو وفاء. ضاق لي النفس وهضرتها خوفتني هكا. عيط لي هو، رديت عليه قال لي توحشتك. قلت له ما مانا؟ قال لي راكي جاهزة تكوني في داري؟ قلت له ايه. قال لي عندي ليك surprise وراح تعجبك غدوه تلقايها في مواقع التواصل. ضحكت وقلت له شنو هي؟ قال لي غدوه نحبك bye عندي خدمة. قلت له bye. سكرت عليه ونخمم واش هي ما عرفتش. دخلت مرت بابا قالت لي واش هي العروسة مازال ما نروحوش للحمام؟ قلت لها نروحو. هيا. قالت لي هيا، وبداو يزغرتو ويا احلى عروس. حضنتها وباستني وخرجنا ورحنا مع نساء عمومي وعماتي على جال موت جدي ما راحش يحضروا العرس ولا العقد حتى لو كان بلغنا احترام الموت بوهم. رحنا للحمام ونغنو فرحانين، وكي كملنا ردنا وائل للدار. رجعت بيضة نشعل وجهي احمر وصحتي من الحكان تشعل شعيل، كنت مدوتة. سمعتني مرت بابا ولات تضحك. قلت لها يما باغية نرقد. شفت هاد الشوكات مسكينه مالفا نعيط لها مرت بابا. مرت بابا ذي الخطرة نقول لها يما وتستاهل من الضحكة ولا الدمعة. قالت لي قولي يما من جديد نمدلك عينيا يما. والحق بابا وسمعنا قالنا ربي يحفظكم البعض. même هو عبد وبالك ما اذاش يما، بالك ماشي غلطاتو في قلبه الرحمة. هذا الشهور شفت عبد غير بابا اللي نعرفه وحش بلا رحمه بارد، دوك راني نشوف فيه ثاني. بوست له يديه وراسو وخليتهم مع بعض. طلعت الفوق ونشوف كاش ما ناقص، لقيت كل شي جبته وجبت رقدت. بالك هذه اخر ليلة نرقد فيها في فراشي.